السلام عليكم. دونك في اخر اكزومبل كنا خدمنا، كان عندنا هكا كنسيليكسيونيو شي انفورماسيون بحال دابا شي برودوي، نقد نريكوبيري لا ريفيرونس ديال ديك البرودوي. علاش؟ لان هاد الكومبو فيه اوبجي دو تيب اليمون فيه ايتم اليمون، شاك اليمون فيه دو فالور، كاين الفاليو اللي كاشي اللي ما كنشوفوهاش والتكست اللي فيزيبل. دي فوا كنحتاجو انه كل اليمون يكون عباره على برودوي، على كلاس برودوي، ماشي اليمون على فورنيسور، على باغ اكزومبل غنتريتيو شي حاله. نشوفوا على ليكزارسيس اللي غنخدمو دابا. غنكري كلاس اجوتي، غندير فورمولير، عندي فورمولير فيه فورمولير ويندو اجوتي. دونك غندير هنا واحد كومبو بوكس. هاد الكومبو بوكس غيكون كيبان لي فيه لي ريفيرونس ديال لي ديزينياسيون ديال لي برودوي ياك. شنو الهدف؟ اون فوا نسيليكسيوني هنا شي اليمون parmi les produits اللي كاينين عندي في لا باز دوني، غيكون عندي واحد الفورمولير اون با لابيل. هاد لابيل نسميوها ريفيرونس. غيكون عندي واحد الفورمولير غيبانو ليه فيه هادوك لي فالور اللي سيليكسيون ريفيرونس. فورمولير دونك هنا ريفيرونس كونترول سي في، يعني كيف نسيليكسيوني شي اليمون هنا يبان لي اون با كاع ديك المعلومات. شنو هو لافونتاج؟ يعني الا ما خدمناهاش بهذه الطريقه، خصني منين سيليكسيوني شنو ندير؟ ناخذ لا ريفيرونس هذاك ليليمون اللي سيليكسيوني ونيكزيكوتي ريشيرش في لا باز دوني، نقلب على شكون هو ديك البرودوي اللي عنده ديك الريفيرونس وعاد نافيشيهم في لي زوتر زون دو تكست. دونك هنايا بحال لي دو ريشيرش، انا نقد من الديبار هاد الكومبو نعمرو بلي برودوي باش اون فوا نسيليكسيوني ديجا المعلومات على البرودوي راهم عندي نافيشيهم ديريكتومون. سينو خصني نسيليكسيوني شي واحد، نكتبوا الكود اللي يمكننا اننا نقلبوا على ديك الريفيرونس لاباز دوني، منين نلقاوها نافيشيوها هنايا. وهذيك شويه لا كوتي بيرفورمانس ولا اوبتيميزاسيون، ماشي بيان اوبتيميزي. دونك غنحاول نخدموها بالطريقه اللي هي صحيحه. عندي ريفيرونس ديزينياسيون بري هكا كونتيتي، هنا عندي كونتيتي هكا. نديرو واحد لالينيومون ديالهم. عندي دابا التكست بوكس، هاهي التكست بوكس. دونك الا بغيت انني نعمر هاد الكومبو بوكس دي برودوي، خاصني شنو ندير؟ خاصني نكريي تيب برودوي، يعني خاصني نكريي لا كلاس برودوي. في غنمشيو دابا نكليكي دروات، اجوتي كلاس غنسميها برودوي. ها هي كلاس سميتها برودوي، غندير اجوتي. دونك في هاد المرحله هادي هاد لا كلاس غنديرو هنا بريفيت لا string référence. هاد الريفيرونس نورمالمون خاصني نمشي ندير لها الجيتكس والسيتكس ديالها. خاصني ندير لها الجيتكس والسيتكس ديالها. هنايا في السي شارب يعني كنديرو لا ديفينيسيون ديال لي بروبريتي. كاينه واحد الطريقه كتخليني نيفيتي انني ندير لي جيتكس ولي سيتكس، بمعنى نقد ندير اكولاد ندير لي جيتكس ولي سيتكس بطريقه واحده اخرى. نديرو هنا جيت فيرغول سيت. دونك ممكن انني نصوب لي جيتكس ولي سيتكس بطريقه واحده اخرى عن طريق هاد ديكلاراسيون هادي، بمعنى كنقول له بهاد الطريقه كنقول له ريفيرونس بخي بلوك. دونك عن طريق هكا كنديرو لي جيتكس ولي سيتكس. هادي ما كتكونش هنا، كتكون في هاد البلاصه هادي. دونك هكا بالنسبه لينا حنا ريفيرونس صوبنا له جيتكس و سيتكس، يعني بحال اللي داير عندي جيت ريفيرونس لا فونكسيون كاينه. دونك عاوتاني بريفيت string
désignation هكا بحال لي زاكولاد. عندي لا هي الجيترز، ما بغيتش ندير السيترز ما نديرش السيترز، يعني نقدر ندير جيت ونحبس. مي اون جينيرال لي دوني مومبر ديال لا كلاس دوك يتسماو لي بروبريتي. كان ممكن ندير لي جيترز لي سيترز فين في سي شارب بهاد الطريقه هادي، وكتكون ساهله على انني نبقى عليه بوبليك سترينغ جيت ريفيرونس روتون ريفيرونس. اون فوا كدير هكا هو راسو كيتكلف. دونك غنقول له هنا فلوت لو بري private float le prix حتى هو نديرولو الجيترز والسيترز ديالو. ها هي get 1.7 ونشد private int quantity بنفس الطريقة get 1.7 هكا et point virgule à la fin. ماشي على فان، على بوان فيرغول خاصها تكون ابخي 7 هاهي، حيت 7 بوان فيرغول. دونك هنا ندوزو بوبليك، نديرو كونستركتور. قلنا كونستركتور باغ ديفو كاين في لا كلاس، باسكو ما عنديش دي دوني سبيسيال انيسياليزي، يعني ما عنديش بحال دابا ليست ولا شي حاجه اللي خاصني نكريها. بمعنى هنايا نقد ما نديرش كونستركتور باغ ديفو، نكتفي بالكونستركتور افيك بارامتر string référence virgule string désignation virgule float prix virgule et int quantité. Là ça se compte virgule int quantité. Et je n'ai dit d'abord le 10.référence 10.référence égale à référence point virgule 10.désignation égale à désignation et 10.prix égale à prix 10.quantité égale à quantité. Bien sûr, ce n'est les autres fonctions toString ou les développeurs, mais on a de toString on développe فيها غير نديرو public override نقول له string نقول له toString. override toString. دونك هكا هاد لا فونكسيون، يعني هنايا عندي غير المعلومه شنو هي الحاجه اللي باغي نافيشي في الكومبو، يعني لا فالور اللي عاد تافيشا اللي غنحطها سو فورما انشين كاركتير. في هاد المرحله انا باغي نحط ديزينياسيون اللي هي لا فالور اللي عاد تافيشا. بيان سور خصني نزيد لي زوطر فونكسيون، مي ماشي الهدف ديالنا في هاد الكور. دونك غنرجع للفورمولير ديالي. اول حاجه خصنا كومبو في الشارجمون ديال لا فينيتر ديالنا كومو يعمرنا باش بلي ديزينياسيون ديال لي برودوي كاملين، هي المرحله الاولى. دونك هنا غنمشيو غنديرو نفس الحاجه string connexion string égal. خصني نحط لاشين كونيكسيون ديالي، كفي انني نمشي للاكسبلوراتور ديال البروجي ديالي نكليكي ونكوبي هاد لاشين كونيكسيون، كتكون افضل طريقه. هنا غندير لها هكا كونترول في، نزول هادي بوان فيرغول على فان، اي باش نيفيتي نبقى ندير ديك لي زونتي سلاش غندير اروباس. اي في هاد المرحله هادي شنو عندي باش نيطابلي لا كونيكسيون مع لا باز دوني؟ خصني نخدم لوبجي اللي هو لا كلاس اللي هي او ال دي بي كونيكسيون اللي كتمثل لي
pointeur vers une base de données db égale new OLE db connexion. وهذه كنعطيها معلومات على لا باز دوني اللي باغي نيطابلي معاها لا كونيكسيون، منها الدرايفر ومنها دونك نمشيو نامبورتيها بيان سور. ها هي دونك دابا db.open باش لا باز دوني تفتح، مكليش ندير شي اوبيراسيون لا باز دوني بلا ما نفتحها. موراها OLE db كوموند سي ام دي، هذا هو السيد اللي غيتكلف ليكزيكسيون ديال الكوموند ديالنا، ايكال نيو OLE db كوموند. شنو نعطيوها البارامتر ديالها؟ كنعطيوها الكويري لا روكيت اللي باغي نيكزيكوتيو. ها هي غنقولو string query ايكال غنقولو select étoile from produit، قلنا له select étoile from produit point virgule. هنا نعطيوه لا روكيت اي لا باز دوني اللي غنخدمو عليها اللي هي db. اي ابخي خصنا دابا نيكزيكوتيو لا كوموند ديالنا. باش نيكزيكوتيو لا روكيت لا كوموند ديالنا خصنا نديرولو cmd point execute reader هكا. غنديرولو OLE db data reader لان هادي كتعطينا اوبجي دو تيب OLE db data reader اللي غنحط فيه الريزولطا ديال ليكزيكسيون ديال لا روكيت ديالي. موراها غنقولو له وايل rs بوان ريد دونك كاين دي لين فين في الريزولطا ديالنا. شنو غنديرو؟ لي زايتم لي زوبجي اللي غنحطو في الكومبو هما يكونوا عباره على دي برودوي. غنقول له برودوي بي ايكال نيو برودوي غنمشي للتيب اللي درنا سميتو هذا غنقدو دوبل دونك البري غنقدو دوبل على حساب لا كونفرسيون بالنسبه حيت لي دوني غنريكوبيروهم سو فورم شاند كاركتير. دونك باش نحولوهم الفلوت خصنا نهضرو على واحد الحاجه جديده. دونك درناهم دوبل. دونك هنا غنقول له لي دوني اللي غناخد اول معلومه هي واخا غنقول له بي. غنشوف بي بوين. دونك بي بوين معطاني حتى شي حاجه. نورمالمون خصني نقول له بي بوين ريفيرونس ايكال بي بوين ديزينياسيون. حنا ماشيين علاش؟ لان هنا في هادو ملي كنديرو لي دوني مومبر بهاد الطريقه هادي كنديرو هنا بوبليك هنا بوبليك وهنا بوبليك باش يكونوا اكسيسيبل على الاكستيريور. دونك بوبليك كونترول اس. نرجعو دابا لا فورم ديالنا. دونك برودوي بي ايكال نيو برودوي. ما صوبناش الكونستركتور بار ديفو. ملي كدير كونستركتور افيك بارامتر بيديك راه ما تيكونش كونستركتور بار ديفو اوتوماتيكمون كيإليمينيوه، ولكن لا ما ديرش كونستركتور افيك بارامتر كونستركتور بار ديفو تيكون كاين. دونك جوج حاجات، يا اما ندوز لي دوني هنا ولا نمشي نصوب كونستركتور بار ديفو. نمشي نصوب كونستركتور بار ديفو نقول له بوبليك برودوي ما نعطيه حتى شي حاجه اون بارامتر هكا. دونك غنرجع لا كلاس ديالي هنا غنقول له بي بوين نشوفو شنو يعطيني. ها هو عطاني غنقول له بي بوين ريفيرونس ايكال اكوا ايكال rs 20 بوين تو سترينغ. عاوتاني بي بوين ديزينياسيون ايكال rs de 1 هي لا كولون نيميرو 1 point to string p point prix prix هي لا كولون هي البري هو واش من كولون هو لا كولون الثالث. دونك ايكال هنا خصني ندير كونفيرت point to quoi to prix في الدوبل to double
شكون الحاجة اللي نحولو rs2 point to string نحولو et après p point quantité égale convert point to convert point to int rs2 3 point to string et après donc d'abord créer ce produit هاد المعلومات يعني ملي ناجوتي في الكومبو غناجوتي هاد المعلومات كاملين يعني كل اليمون تما راه كيحتوي على هاد المعلومات كاملين ولكن هو شنو غيافيشي لي منهم غيافيشي لي جوست لا ديزينياسيون فين حددناها هي اللي حددناها هنايا هي هادي لانه هو راسو في لافيشاج عيط لا فونكسيون تو سترينغ دونك نرجعو دابا لا كلاس ديالنا غنقول له combo box 1 point items point add ونعطيه شنو المعلومات اللي اجوتي بي point virgule après غنديرو cmd point dispose libérer la commande ديالنا et نفيرميو لا باز دوني ديالنا db.close et نفيرمي دونك دابا سيدي درنا تراي كاتش هكا exception اكس يعني l'exception اللي غتجينيرا يعني l'erreur اللي غتجينيرا نديرولو message box point show ونعطيوه اكس بوان ميساج يعني او كاو جينيرا شي ايرور يافيشي لي معلومات على هذاك ليرور نيكزيكوتيو نشوفو شنو يعطينا اكزيكوتا لي لا فورم الاخرى دونك غنمشي للبروغرام ونقول له اكزيكوتي لي فورم 3 ندخل اس ديمار دونك هكا يكون عندنا كلافيي كابل دونك دابا هو عامرين اوتوماتيكمون بلي ريفيرونس دونك الهدف ديالنا في المرحله الجايه انني منين سيليكسيوني شي واحد يبانوا لي زانفورماسيون ديالو اوتوماتيكمون هنايا يعني اون فوا نسيليكسيوني شي اليمون اون فوا نسيليكسيوني شي اليمون دونك هنايا باش انا اون فوا نشونجي توقع شي شونجمون او نيفو في الكومبو بوكس يافيشي لي زانفورماسيون ديال هذاك لي سيليكسيون غنمشي ندير دوبل كليك هنا نمشي ندير دوبل كليك هنا هكا وغنقول له في هاد المرحله هادي غنديرو غناخدو بعدا ديك ليليمون لي سيليكسيون غنقول له برودوي بي ايغال هذا هو البرودوي لي سيليكسيوني سميه اس بي ايغال ا كوا ا كومبو بوكس 1 بوين سيليكتد ايتم ليليمون لي سيليكسيوني شكون هو عباره على برودوي علاش لان حنا شنو عندنا شنو حاطين حنا حاطين دي برودوي دونك غنقول له راه برودوي اسيدي دونك دابا اس بي راه فيه المعلومات كاملين ديال ديك البرودوي كفي دابا نافيشيهم في ديك لي زون دو تكست ديالي غنقول له تكست بوكس 1 بوين تكست ايغال ا اس بي بوين ريفيرونس عاوتاني تكست بوكس 2 بوين تكست ايغال ا اس بي بوين désignation text box 3 point texte égale ASP point mais البخي راه هو عباره على سمعت نكونكاتينا افيك شينفيل باش نحولو انشان كاركتر دونك text box 4 point texte égale ASP point quantité هيا point virgule plus chaîne vide et point virgule نديرو شي تيست نشوفو شنو وقع يعني اون فوا تشونجا شي سيليكسيون شي اليمون هنا اوتوماتيكمون كيافيشي لي زانفورماسيون ديالو لتحت يعني هكا بطريقه سهله بلا ما نعاودو نديرو لا ريشيرش انوفو